لبستو ال live زاي والله راه live. او جاي او جاي ال live. فضيل، واش درت باش تدخل؟ الله يسجيك. ما درت والو، انا تعرضتني. كيف انت عرضتك؟ انا بلا عرضه ما ندخل. L'invitation دخل. انا بلا عرضه ما ندخلش. فودير بديتنا دركا. اسمح لي، بلا عرضه ما تدخلش. ومصطفى اللي عرضناه ما تدخلش. راهي live، هاي بدات live دوكا، bien كاع parce que خلاص. هاي live دوكا، خلاص هاي live. شفت كيف هضرنا على زهير، قلنا المسيرة. واش قال زهير؟ زهير سيدنا حسن ويهضر، اسمح لي. على توفيق toujours في يدك، الله يسجيك. خرج قانون جديد اليوم، زهير جمال نعمان خرجوه اليوم جديد. اللي يحب يهضر يرفد يده باش الناس تفهمنا. على بالك واش صرا دوك؟ وين فقت لها؟ على بالكم، على بالك يبدا ال live والناس تبطى ما تدخلش، زعما بعثوا له l'invitation عندها ساعة ولا زوج ساعة اللي بعثها له ما يقدرش يدخل لهم بعد جاب لربي. على بالك يخلص ال live يطفى وحده، تما يقدروا يدخلوا. طفى les lives، كي شعت live دخل فوضيل ودخل مصطفى على ضربه. يقدروا يدخلوا. انا جاب لي ربي مال سوا نطفيه، عباك شنو ندير لك خطره جاية، نطفيه live ونعاود نشعلو 30 secondes rapide طق طق، فهمني؟ خلاص فهمت le mouvement. لازم نعرضهم كي هما يحبوا يدخلوا، ماشي نعرضهم من الصباح و يا ودي يا خاوتي، حنايا رانا حابين، كاين بزاف الناس، كاين بزاف الناس اللي رحلوا من اليدين وراهم ولاد اليدين ورحلوا من اليدين، راهم يسكنوا بعاد وراهم مستعدين يعاونوا. اهدر خويا. اهدر كنا parce que موبيل ما كانش live. حنا واش قلنا على الجمعية هذه؟ السلام عليكم صافي. حنا الجمعية هذه واش كنا نهضروا عليها؟ يا ودي ديروا لنا جمعية رحم والديكم، ديروا لنا جمعية الله يرضى عليكم يا خو، باش نفتحوا بالك الجمعية هذه تولي تجيب خير معها كبيرة وجاي. علاه دوك حنا اللي عايشين حنا في اوروبا، حنا الحمد لله حنا كاع متفاهمين، راك فاهمني؟ درك هذا كيف فتحوا لنا كيديروا الجمعية، ومن بعد حنا نديروا local، نوليو نهبطوا حاجة تاع ال médical نحطوها، اللي يحتاج ان شاء الله يروح اليوم مستكلف تما، اللي نديرو مستكلف يستكلف. بلا مزيتنا، بلا مزيتنا. هذه بارك الله فيك. وبعد وشنو الحاجة الثانية، نولي ال médical ثاني اللي ديكامو، واحد دار opération، راك فاهم، دار opération مسكين، حنا نعاونوه، منا نعاونوه. سبحان الله، حنا هنا الحومه كاع نجتمعوا، قال يا ودي هذا انسان ما عندوش، قال يا cotisation سيدي هذا يدير العملية، طون اعطوه يخليه يدير العملية. الدواء كيف كيف نهبطوا الدواء، مسكين واحد عنده cancer، ربي يعافي المؤمنين ان شاء الله، نشروا له الدواء منا ولا سيك باش نديروه نعاونوه. كيما خونا حليم عيسو بارك الله فيه اللي عاش في الاسترالي، واش كان هذيك النهار قالنا علاه مثلا على كي تفتحوا الجمعية نشروا appareil تاع dialyse ثاني، نتجمعوا حنا كاع ولاد اليدين اللي عايشين في اوروبا هنايا، ولاد la VG même هذوك يعاونوا، علاه ما يعاونوش ثاني ان شاء الله كي تكون عندنا جمعية نهبطوا هذه l'appareil ب l'association هذه واش دير؟ تعاونوا يهبطوا l'appareil هذه ولا لا؟ لا وين نحطوها؟ سواء نحطوها في Lavigerie ولا نحطوها في اليدين dispensaire، واحدة فيهم. واللي الانسان اللي عندهم dialyse في المحمدية ما كان مسكين يروح يديبلاسي، الانسان اللي ما عندوش دراهم، اباك dialyse دوكا ولا دراهم في l'Algérie، يروح باطل يدير ال dialyse تاعو مسكين، وربنا ولك الحمد. علاه يا خويا افتحوا لنا جمعية يرحم والديك، ديروا اليد في اليد. انا نهضر مع ولاد حومتنا يا خويا اليدين، باطمه جديدة وباطمه قديمة، ديروا اليد في اليد يرحم والديكم، يرحم والديكم. مازال خير قدام يا صاحبي. حنا على بالك اللي عايشين في اوروبا حبوا كاع يعاونوكم، المحتاج اللي ما عندوش يقولوا شوف الدراري يقراو، اللي ما يلحقش يشروا له les affaires، يشروا له حوايج، راك فاهمني؟ وتزيدوا سبحان الله العظيم يا صاحبي. والعجاز والشيوخ ولا نديروا لهم programme يدوهم الحمامات، ولا لا لا، على ما نديروهاش، على ما نديروهاش. الحق حنا انسان يدير الخير لوالديه كما يقول لك، او سبحان الله العظيم. او لا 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 لا, لا, لا. اللي عايشين معنا هنا كيما انا اصحابي عندي مبارك وهنا عايشين كيفاش متحدين ما تفهم والو خالي. اي حاجة تصرى عندهم في ال village ولا في الاخر قال واحد طبطب يعاونوا 48 heures يلحقوا له دراهم. او سبحان الله العظيم. هذه غير بيناتكم، هذه غير النفس بالله توقفوا باش ديروا جمعية شغل هذا يدور على وجه هذا. واش بيكم هذا يا خاوتي؟ على هكذا لا ماذا بينا اللي تولي انسان يهبط كي كاع ورده يا خو. علاه سبحان الله دار لكم les ascenseurs، دار لكم بزاف حوايج. ديروا لنا هذه الجمعية باش حنا ان شاء الله نديروا الواجب تاعنا. باش نهبطوا ال matériel médical ونهبطوا الدواء ونعاونوا الناس ونفتحوا une caisse، وولاد حومه كاع يشاركوا فيها، وكل واحد عليه بلي ينويها. هذه الصداقة تاعو، كل واحد عليه بلي ينويها، يولي على والديه، على خوه اللي مات، على والديه اللي ماتوا، ولا على ولادو، كل واحد وكيفاش. وسبحان الله راضي، وتولي تمشي تولي حومتنا لاباس يا، ونتعاونوا كاع الاخوات، المحبة والاخوة normal، وسبحان الله. بارك الله. فتحوا لنا الجمعية يرحم والديك، انا بارك الله فيك خويا توفيق. 3 شهور وحنا نضبطوا عليها، سبحان الله العظيم. يعطيك الصحة. ماشي عايشين معنا القصبة، باب الواد، كاع عندهم des associations يبعثوا اللي محتاج يعاونوه، هذه دفينة، هذه كذا، هذا عرس، هذا فرح، الناس كاع تعاون، كاع عندهم des associations يعاونوا حومتهم. كمال السلام عليكم. صحة توفيق، السلام عليكم. لا لا لا، نشوف فيك شكون هذا وين صار؟ راك بالله باك توفيق، راك مبدل لي كاع يا خويا. 20 ولا 30 سنة ما شفتوش، سمحوا لي. واش راه كمال؟ والله الحمد لله، السلام عليكم. والله غير ça va، كيفاش خو؟ الله يهنيك كمال، سؤال عليك يا اخو. ça va شوية مليح يا اخي؟ والله الحمد لله très bien، وانتم كيفاش؟ ma famille؟ والله لاباس كمال، الله يهنيك. واش كمال، ça va خو، لاباس؟ صح قيدونا، وين راك؟ راك sans caméra. حسن صافي، السلام عليكم بن موسى. السلام، واش راك؟ ça va راك كمال؟ راك مليح كمال؟ عندكم حسن، عندكم l'homme qu'il faut تما، راه قدامك على gauche تاعك، عندك الاخ صافي راهو خبره في الميدان. يعطيك الصحة. راك تسمع فيا؟ اي نسمعني. normalement الاخ بن موسى راهو expérience تاع سنين في بكري، هو في الاخر في ال domaine هذا تاع الجمعية وال comité de quartier ولا جاب ربي واحد ما يعرف اكثر منه، الله اعلم ما. توفيق كمان نقول ايه voilà. نعاون وندير ولا انا ما je veux pas me priver de mon temps باش نعاونو. ايه دوكا. وهذه ça a été toujours. Non, je suis d'accord, je suis d'accord même. هذا هو. oui تفضل. ايه انا d'accord معاك، على بالي، mais quand même ب l'expérience تاعك تقدر je sais pas انا t'encadrer par exemple، تقدر t'encadrer des jeunes ولا. انا واش هضرت فيك دركا، j'ai toujours souhaité que الشيء هذا يصرا، وهضرت مع حسن على الولاد les jeunes كيفاش constituer communauté، يجي كل اللي عنده il peut apporter assistance, aide ولاد حومته dans tous les domaines، ويعاونوا ولاد حومتهم، parce que كي نقولوا ولاد حومتهم parce que c'est leur famille. اليوم les jeunes c'est Exactement. عندنا des liens de famille، عندنا les liens تاع النسبه، عندنا les liens تاع l'enfance، عندنا les liens تاع tous les liens كاينين في الاخر. donc الناس هادو اللي في الغربة نتوما الله يبارك، كي تعاونوا ولاد حومتكم considérez بلي عاونتوا داركم، عاونتوا روحتكم. وصح وكاين des besoins. يا خويا رانا واش قال توفيق par exemple sur le plan médical، شوف une chaise roulante tu contribues énormément à un problème في les dunes. Un médicament non disponible في الجزائر، فهمت كيفاه؟ يبعثوه ولا كاش malade ولا شي دوزر les matelas هذوك anti-escarres، مانيش عارف انا les besoins، j'ai pas en tête tous les besoins تاع la population تاع les dunes، mais sur le plan médical كاين besoin qui Justement, faut travailler en collaboration مع الناس تما sur place. Bien sûr, c'est de faire. C'est pour ça qu'il doit y avoir des gens sur place. L'idée d'elle-même de créer un comité de quartier lié، كاين volonté، كاين عند les jeunes، عند الجماعة تاع عمري والاخرين وكاع. Le problème راهم bloqués ب la structuration، ما قادرينش ينظموا باش يديروا un comité. C'est-à-dire que le nombre numérique il est très faible, parce que pour une population de 840 locataires, et nous sommes à peu près dans les 36 cages, donc au moins minimum, on doit avoir deux à trois représentants de quartier, ça veut dire 36 par 3, ça fait que 100 واحد. C'est 96 à peu près. Donc, هادو لازم يكونوا الناس هادو يا دار ال projet هذا تاع ولاد الحومه. ومن بعد يديروا la structure. كي يديروا la structure بعد خلاص هي elle-même qui va prendre en charge هذا الشيء هذا، يعني la demande تاع la population. Oui كمال. ايه انا ce que je veux dire que le comité de quartier il faut qu'il existe d'abord، باش حنايا نعرفوا واش نديروا. كما قال خونا توفيق نعاونوا منا c'est بلا مزيتنا، parce que حومتنا هذه مازال déjà عندنا les parents تما، مازال عندنا la famille، مازال عندنا جيراننا، مازال عندنا خاوتنا هكذايا. Mais faut toujours mais faut داخل دركا عايشين في الغربه، تهضروا معانا كي تحس روحك بلاك في دارك راك ça te rappelle ton enfance، ça te rappelle tes liens مع الناس كاع واش كاين. Exactement. اليوم ال live هذايا والله غير ça fait un grand plaisir كاع. راني شفت عباد هنايا، راني شفت عباد هنايا كما توفيق عندي 30 سنة ما شفتوش ولا minimum. حسن بالك même pas، parce que تلاقينا خطره في البلاد minimum 30 ما شفناش. داير تبدل لي كاع راه باللحيه ومن انا بالي ما في الجامع. انا ذاك عندي مده. الزهير اليوم الزهير وطاليس l'enfant terrible والزهير فوضيل شيء. انا والله غنقول لكم حاجة، سمحوا لي mais فوضيل هرب لي. فوضيل هذا ما والله غير هرب لي. واش la famille فوضيل؟ خمم نعطيك انا indice. C'est entre la cage 28. باطمه قديمة. باطمه قديمة. 28 31 28 31 28 31 28 31 28 31، c'est-à-dire من الصور لوسمو. من الصور للصور. او جا enclavé من الصور للصور. فوديل بن منصور. بن منصور deuxième étage يسكنوا. ماشي بن منصور سقي. بن منصور deuxième étage. لا. انا قلت كاين زوج بن منصور. شوف كاين الفوق. والله على بالك والله غير راحت la mémoire، اسمح لي خويا فوديل. عاود فلاشي روحك. Façon متشرفين متشرفين. حشمت نقول لك انا اسمح لي ما عرفتكش، بصح انت قلتها ما لا اسمح لي ونسمح لك. Voilà متسامحين، انا متسامحين. انا la famille رزق رزقي ولا رزق، حنا معروفين رزق في الحين في الحومه. رزق دار مهنا عبد الله ابو جمعه. خلاص. بصح بن منصور انا نعرف بن منصور، نعرف deuxième étage هذوك cage 30 deuxième étage. كاين زوج خو رزقي خو هاشمي. لا رزقي وهاشمي هنا. لا على بالي لا ماشي رزقي، هو l'a confondu مع رزقي مع هاشمي. بن منصور يقولوا لك c'est des cousins هذوك les cousins ديالكم. لا شيخ بابا وشيخ بابا هو يزيد بصح on n'est pas de la même région. Aucun lien. البراوات des fois كانوا يغلطوا، كانوا يجيبنا البراوات تاع عمي بن منصور. بصح انت يا اسمح لي فوضيل، انت قريت في قرات نور الدين، قريت في ما على باليش انا في ال parcours تاعك قريت في قرات نور الدين. واش ب la classe à peu près؟ واش ب la classe؟ كبير عليا 72، صغير عليا 72 72. D'accord. مالا كبير عليا. مالا انت la promo تاع عبد الله اخويا à peu près هكذاك. لا كبير شوية على عبد الله، كبير على عبد الله. قريت مع جمال نعمان. Classe تاع جمال نعمان. تفضل حسن. ما عندكش حسن الميكرو. مخرج الحصة ما عندوش ال son.